السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. احنا دلوقتي هنبدأ نعمل شرح لبرنامج الجال تيست، وده هيبقى فيديو مفيد للأشخاص اللي هم لسه بيستخدموا البرنامج لأول مرة، أو برضه هيبقى مفيد للأشخاص اللي بيستخدموا البرنامج من فترة كبيرة وبيحبوا يستزيدوا ببعض المعلومات. احنا هنبدأ خطوة خطوة إن شاء الله. هنا احنا بنستخدم شاشة تاتش سكرين علشان نقدر نخلي عملية الشرح أسرع وأحسن. زي ما احنا شايفين دي الواجهة الرئيسية للبرنامج جهاز الجال تيست. بنختار نوع المعدة أو نوع الشاحنة اللي احنا عاوزين نفحصها. احنا هنعمل مثال على الفولفو، نختار شاحنات، بعدين نختار الفولفو. عندنا الفولفو من أشهر الأنواع الموجودة عندنا الفولفو الاف اتش. في أكتر من فيرجن، في فيرجنات حديثة لغاية فيرجن 4. عندنا ممكن نضرب مثال على اف اتش للبعض الفيرجينات مثلا اللي هي بتبتدي من 2005 اللي هي راكب عليها محرك دي 13 اي. بنختار الموديل. بعد ما اخترنا الفولفو نختارنا الموديل اف اتش وبعدين اخترنا الموديل. هنا عندي اللي انا اقدر اختار اعمل سيستم سيلكشن، اللي انا اختار نظام معين وافحصه مباشره. مثلا انا عاوز افحص الفرامل بختار البريك وبدخل على البريك سيستم مباشره، او مثلا عاوز افحص الماكينه بختار الانجين وبختار من هنا المحرك وافحص مباشره، او الجير بوكس وهكذا. تمام. او الاوبشن التاني اللي انا عندي اول سيستم سكان، اللي انا بعمل سكان اوتوماتيك سكان، من هنا بحدد فيشه الفحص وبعدين بعمل سيستم سكان لكل الانظمه اللي على الشاحنه. هنا بيحدد لي فيشه الفحص وبيقول لي هنا في كونكشن 2 كونكشن 1 لو انا عندي هي الشكل القديم اللي هي الفيشه ال8 بن الشكل دوت رقمها 201، او الفيشه الاو بي دي اللي هي 213.9 علشان دي للاجهزه الحديثه اللي هي الفي 9 الفيرجن التاسع. هنا بنرجع للخلف من هنا مره تانية. لو نشوف هنا عندنا ايه اختيارات تانية، عندنا مين سيستم سكان اللي انا اختار الانظمه الرئيسيه فقط عشان اقلل وقت الفحص معايا، فبختار الانظمه المهمه بالنسبه لي، وهي الجهاز بيبدا يفحص الانظمه المهمه زي الانظمه المهمه زي المحرك، الانتي بوليوشن سيستم اللي هو نظام البيئه، الجير بوكس والفرامل والسسبنشن الهواء والكمبيوتر الرئيسي. سبيشال فانكشنز ديت بيبقى فيها الوظائف المخصوصه اللي هي مثلا زي الاختبارات، او مثلا سبيد ليميت موديفيكيشن اللي هو تعديل حدود السرعه، او عمل بعض المعايرات. دي كلها سبيشال فانكشنز. او دي ار داتا عباره عن شورت كات بتستخدم ليها استخدامات معينه في البرنامج ممكن نشرحها بعدين. مانيوال دايجنوزيس ده اوبشن موجود اللي احنا نقدر نحدد نظام معين وبالكود نقدر نعمل بحث ونطلع المشكله. يعني لو عندنا مثلا عطل سياره واقفه في مكان، عطلانه في مكان ما، نقدر نطلع الكود من شاشه السياره وندخل الكود ونعمل بحث بالكود بحيث نعرف لو المشكله ايه. انا هرجع لاول اختيار اللي هو سيستم سيلكشن، واختار مثلا الانجين على اساس الانجين من اهم الانظمه اللي انا بفحصها في السياره، وبعدين بحدد اي دي سي الكترونيك ديزل كنترول يونت. وبيبقى عندي هنا اختار فيشه الفحص. طبعا زي ما قلنا عندنا الاختيارين كونكشن 1 وكونكشن 2، وهنا صور لمكان فيشه الفحص والفيشه المستخدمه. الخطوه اللي بعد كده اللي انا بعمل كونكت، بيبدأ الجهاز بيتصل بجهاز الفحص اللي هو جال تيست لينك اللي هو ده حاليا. تمام. ده راكب على السيارة وواصل فيشة الفحص مع السيارة. مجرد ما دخل السوفت وير شبك مع الكنترول او عقل المحرك، اللي احنا في بعض البلدان العربية بيقول لك العقل او البوكس، او احنا بنقول عليه وحدة التحكم او الكنترول يونت. مجرد ما دخلنا على الكنترول يونت تظهر الايكونز ديت. الايكونز دي عاده بتبقى ثابته في كل الكنترولات او كل وحدات التحكم، ممكن تزيد ممكن تقل حسب الاوبشنز اللي موجوده عندي في وحده التحكم. دايجنوزيس هو عباره عن تشخيص الاعطال. طبعا الاخوه العرب اللي بيحبوا يستخدموا اللغه العربيه نقدر نغير الشاشه ونقدر نستخدم لغه عربيه في البرنامج. هنا عندنا مجرد ما دخلنا على الدايجنوزيس الاعطال بيجي لي بعض الاعطال. طبعا هنا احنا حاليا وضع محاكاه، وضع سيموليشن. عندي هنا 3 اعطال باللون الاحمر معناها اعطال حاليه. لو هي جت بلون مختلف اللي هو اللون الرمادي او الاسود عباره عن اعطال غير نشطه. بيجي لي هنا كود للعطل ووصف للمشكله، مثلا انجين اويل بريشر، حساس ضغط الزيت. لو انا جيت هنا على علامه الاي
بقدر اشوف معلومات امتى حصل، تاريخ كام والساعه كام حصل المشكله دي. ممكن ارجع للخلف، لو ضغطت على علامه اللي هو الاستفهام بقدر اشوف المشاكل او الاجزاء اللي ليها علاقه بالمشكله دي. هنا وصف بيقول لي ممكن يكون اللو اويل ليفل، ممكن مستوى الزيت يكون ناقص، ممكن باي باس فالف، ممكن حساس، ممكن اكتر من اختيار. فانا ببدا اشوف الحاجات اللي ليها علاقه بالمشكله اللي انا بفحصها. هشوف هنا مثلا الاويل بريشر سنسور، هنا لو ضغطت هنا بيجي لي شكل الحساس ومكانه على الماكينه حسب نوع الماكينه اللي راكبه على الشاحنه. لو عندي مثلا دي 13 محرك دي 13 يبقى ده النقطه الحمراء دي مكان الحساس. ممكن انا اضيف هنا الصوره دي في التقرير الفحص عندي، بحيث لو انا بعمل تقرير ليا او لو انا بصلح لعميل عندي، انا ورشه بصلح لعميل، فبوري له المعلومات دي كلها عنده في التقرير اللي انا بعطيه له بعد نهايه الفحص. طبعا زي ما انتم عارفين التشخيص الاعطال او التشخيص نفسه هو 70% او 80% من حل المشكله. لو انا قدرت اشخص صح المشكله صح، بقدر حل المشكله بيبقى بسيط. فانا عندي مجرد ما حطيت ايدي على المشكله مثلا انجين اويل بريشر، خلاص انا عرفت المشكله في الانجين اويل بريشر. الخطوه اللي بعد كده ابدا افحص الحساس او افحص الوايرنج اللي هي الاسلاك. تمام، هنا بختار المحرك واقول اوكي نوع المحرك الراكب عشان افتح مخطط الكهرباء الخاص بالمحرك اللي انا بفحصه حاليا. هنا في الجال تيست مخططات الكهرباء معموله بطريقه رائعه جدا. الشركه جال تيست اعادت بناء جميع مخططات الكهرباء لجميع الانظمه لجميع الشاحنات والمعدات بطريقه سهله، بحيث الشخص اللي بيفحص او الفني اللي بيصلح يقدر بكل بساطه يستخدم مخطط الكهرباء بدون اي مشاكل. عندنا هنا في المنتصف بيبقى وحده التحكم اللي هو الكمبيوتر، لو عملنا دبل كليك عليه بيفتح لي صوره للكمبيوتر وشكله. وهنا عندي 2 سوكت، فيشه A وفيشه B، والفيشه البن بيبدا رقم 1 من اسفل، وبعدين الاثنين فوق 3 4 وهكذا، وبعدين اللي جنبيه تحت رقم 5 و6 و7 وهكذا. فانا بقدر اعرف رقم البنات. نفس الشيء اقدر احط الصوره دي في التقرير لو انا محتاجها في شيء. اوكي، ومكان الكمبيوتر او وحده التحكم في المحرك الشاحنه برضو في صوره ليها المكان. جهة اليمين وجهة اليسار جميع الحساسات والبلوف الإلكترونية وكل الأجزاء اللي راكبة على المحرك اللي متصلة بالكمبيوتر. اللون الأحمر يعبر عن الكهرباء، خطوط الكهرباء اللي احنا بنقول عليها الحار، اللي هو بيبقى 24 فولت جايين من بطارية السيارة. في أحمر خط سميك وفي خط رفيع. الخط السميك هو عبارة عن كهرباء مباشرة من بطارية السيارة. لو احنا نزلنا تحت هنا عندي هنا هكبر الصورة شوية عشان نقدر نشوفها. عندي هنا 3 اسماء للخطوط دي. عندي خطين احمر KL30 و KL15، دول احمر ده حامي. KL30 مباشر من بطارية السيارة. KL15 ده اللي هو الخط مع فتحة السويتش، لما انا بفتح السويتش تبع السيارة بيجي هنا كهرباء. والKL31 ده خط البارد. طبعا ده الارقام دي والمسميات دي مسميات عالمية، يعني في اي دولة نفس الارقام معناها نفس المعنى. هنا عندي على سبيل المثال الخط البارد اللي هو احنا بنقول عليه الارضي اللي راكب على 4 خطوط. عندي هنا فيشة A بين رقم 57 وفيشة B بين 59 و58 و61. عندي اكتر من ارضي كنوع من من السيفتي او الامان. هنا مثلا خط الاحمر دوت تمام عبارة عن كهرباء. هنا ده عبارة عن فيوز، لو انا عملت عليه دبل كليك ممكن لو انا حابب اشوف الفيوز فين بختار من هنا من الليسته دي عندي حسب موديل الشاحنه عندي. اختار مثلا ولنفرض الموديل دوت، بختار الموديل دوت بيجيب لي لوحه الفيوزات هنا زي ما احنا شايفين. وشايفين F41 بتنور وبتطفي، هو ده الفيوز الخاص بيغذي الكهرباء للكمبيوتر المحرك. زي ما احنا شايفين F41 دي لوحه الفيوزات كامله فيها شرح لكل فيوز. اوكي، نرجع تاني للخلف، رجعنا لمخطط الكهرباء. تمام، هنا نقدر نضغط على اي عنصر هنا موجود، نقدر نشوف شكله وصورته ومكانه ومعلومات عنه، ونعمل دبل كليك عليه نقدر
نشوف معلومات كاملة عنه. يبقى أنا عندي في مخطط الكهرباء الواحد ممكن يكون عندي أكتر من 50 أو 60 صورة لكل العناصر اللي راكبة على المحرك على سبيل المثال. لو أنا عاوز أشوف كل العناصر أو كل المكونات، هنا الكومبوننت، هيجي لي قائمة بكل العناصر أو كل المكونات على المحرك. لو أنا مثلا عاوز أشوف مثلا اويل بريشر سنسور، مجرد ما اعمل عليه بيجي لي يعلم لي عليه. اويل تمبريتشر سنسور يعلم عليه مكانه، وهكذا. اوكي. طبعا احنا نقدر نعمل برنت لمخطط الكهرباء من هنا، وممكن نطبعه كمان في ملف PDF، او ممكن نطبعه على برينتر طبعا. هنا مثلا لو احنا طبعناه على PDF ممكن نقول له اوكي ونكمل. فنقدر نحفظ جميع مخططات الكهرباء من البرنامج على ملفات PDF. طيب لو انا عاوز اقفل مخطط الكهرباء بضغط مره تانية هنا على الدياجرام، بنرجع هنا للخلف ونرجع من هنا. تمام. بالنسبه لما بعمل فحص، اول حاجه بعملها بمسح الاعطال من هنا. بيقول لي انا عاوز امسح الاعطال، اوكي، بياكد عليا تم المسح، اوكي. نرجع مره تانية بنعمل دايجنوزس، فحص تشخيص. الاعطال اللي بتفضل في الذاكره هي الاعطال اللي بلون احمر، اللي هي الاعطال النشطه. دي استحاله نقدر نمسحها من ذاكره وحده التحكم الا لما نحل المشكله او نصلح المشكله او نصلح الجزء العطلان او نصلح الوايرات لو في مشكله في الوايرات. طيب خلينا نشوف حاجه تانية. الايقونه الاولى شرحناها اللي هي علامه سماعه الطبيب اللي هي الدايجنوزيس. بعد هنا ايلور كرينانس اللي هي مسح الاعطال، بس انا بفضل امسحها من داخل الدايجنوزيس. بعد ما اعمل دايجنوزيس اعمل مسح للاعطال. سيستم داتا عباره عن معلومات عن وحده التحكم اللي انا حاليا بفحصها، رقم الشاسي، سوفت وير نمبر، هاردوير نمبر، بس حاليا انا في وضع الديمو فمش مديني اي معلومات. طيب عندي هنا اوبريشن داتا. في بعض الشاحنات بيبقى عندي معلومات مثلا عن التشغيل اللي هو استهلاك الوقود، المسافه اللي قطعتها السياره، وكل المعلومات دي بتبقى متاحه من وحده التحكم اللي في الشاحنه. طبعا حاليا مفيش معلومات. اوكي نرجع للخلف هنا. الميجرمنت هي جميع الاشارات اللي احنا اللي الكمبيوتر الماكينه بيستقبلها، نقدر نشوفها في شكل اشارات منفصله، او ممكن عن طريق اللي هو السيستم ديسبلاي او الدياجرام دوت. هنا في اكتر من طريقه، سيستم ميجرمنت سيلكشن، واحنا نختار ايه اللي احنا عاوزين نشوفه. مثلا لو انا عاوز اشوف الضغوط بختار البريشرز واعلم على الضغوط واقدر اشوفهم كلهم بالطريقه ديت، او مثلا انا اعلم على الكل واقدر اشوفها بالطريقه دي. هنا انا علمت على الكل فبيجي لي عباره عن زي ما احنا شايفين مؤشرات لكل قراءه، مثلا ضغط، حراره، او سرعه، او ايا كان نوع الاشاره اللي انا بستقبلها. هنا بقدر اشوفها، طبعا عددها كبير جدا بس ما اقدرش اشوفها في صفحه واحده، فبقدر اشوفها على عده صفحات. اوكي نرجع للخلف من هنا، نرجع مره تانية للخلف من هنا. وبعدين انا وصلت عند الشاشه الرئيسيه بتاعه الفحص. عندي اكتويت كومبوننت، هي عباره عن اكتويشن تيست اللي هو تفعيل المكونات. يعني انا مثلا بدي امر ان انا اختبر مثلا حاجه معينه في المحرك. ممكن مثلا صمام بقفله وبفتحه، ممكن مثلا انجكتور بوقفه واشغله. كل دي ممكن تكون موجوده فين؟ في اكتويت كومبوننتس. هنا عندي مثلا على سبيل المثال الفان اللي هو كلاتش المروحه تبع الرادياتير، اقدر ان انا اعمل له تيست اختبار هنا واكمل كده. هنا بيعملوا زي تيست تفعيل. هنا لازم بيقول لي طبعا شروط الاختبار ده، لازم يكون المحرك شغال، درجه الحراره اقل من 70، وهاند بريك مشدوده، والاير كومبريس نوت اكتف. تمام. هنا بيبدا عندي اعمل اون اوف. هنا بعمل اوف المروحه وبشوفها وقفت ولا لا، وبعدين بعمل اون بشغلها. تمام. ده كنوع من انواع الاختبار. طبعا عندي حاجه تانية هنا اسمها سيستم تشيكس. دي برضو اختبارات النظام، دي من الحاجات المهمه جدا فيها، الاختبارات فيها بتبقى مهمه جدا. زي مثلا على سبيل المثال سيستم سلندر كات اوت. سلندر كات اوت اللي انا بوقف، انا عندي مثلا الشاحنه او المحرك 6 سلندر، 1 2 3 4 5 6، اقدر اوقف واحد واحد اللي هو البخاخات الانجكتورز، واشوف تاثيرها على الماكينه بعد ما بوقفهم، وبسمع صوت بيتغير، صوت الماكينه بيتغير. انا مثلا اختار انجكتور رقم 1 وبقول له اوكي، وبعدين هنا عندي كونكت وديسكونكت، اعمل ديسكونكت وانا جنب الشاحنه بسمع صوت المحرك بيختلف، بيحصل فيه زي فايبريشن،
فمعناها اللي هو كان شغال مظبوط، وبعمل كونكت يرجع الصوت طبيعي مرة تانية. نفس الشيء اقدر اكرره على الانجكتور 2 و3 و4 و5 و6. طبعا انا بحاول اتكلم بسرعة علشان اقدر ان انا اغطي اكبر قدر من المعلومات. هنا شفنا مخطط جراف بياني شكله ممتاز جدا، بيوريني لما انا وقفت البخاخ ايه تأثيره حصل اثناء وانا بوقف وانا بشغل مرة تانية. تمام، بحيث بتأكد اللي هو فعلا بيأثر على المحرك. لو ما أثرش طبعا معناها البخاخ دوت او الانجكتور دوت في مشكلة مش شغال. سلندر بالانس طبعا برضو من الحاجات المهمة اللي انا اشوف منها معدل او نسبة حقن الديزل في كل اسطوانة. هنا بيجي لي نسبة مئوية. طبعا النسبة المئوية دي اقدر اعمل لها ريست من هنا، ده اوبشن ده موجود. اقدر اعمل ريست بحيث اخليها كلها تيجي تقريبا على الصفر واقول له يس، وبعدين اعمل لها ريست. اوكي، هنا اقدر اشوف النسب المئويه دي عباره عن نسبه النسبه المئويه لحقن الديزل. ليها ليميت، يعني المفروض في كل بخاخ او في كل انجكتور ما تزيدش عن قيمه معينه. القيمه المعينه دي نقدر نعرفها من علامه الاستفهام هنا. بيقول لي هنا لو قريت المعلومات هنا هيجي يقول لي اللي المفروض ما تزيدش او تزيد او تقل عن 80%. هنا في المنطقه ديت مكتوب المعلومه ديت. تمام، نرجع هنا للخلف ونقدر نفس الشيء ناخد منها سكرين شوت، او هي اوتوماتيك هتيجي في التقرير من غير ما انا اعمل سكرين شوت. بيجي هنا اوكي. هو يطلب مني هيقول لي اللي انت عاوز تحط المعلومه دي في التقرير الفحص، لان تقرير الفحص اوتوماتيك. مجرد ما انا ببدا فحص كل المعلومات دي بتسجل في التقرير اوتوماتيك. يعني انا حاليا هنا علامه العين دي فيها التقرير. لو انا فتحت كده هيجيب لي تقرير الفحص الحالي اللي انا شغال عليه، اللي انا شغال حاليا. بشوف كل المعلومات هنا. طبعا هنا بيجي اسم الشركه او اسم العميل، وتقدر تحط اللوجو تبعكم، وهنا الجال تيست ورقم الجهاز، وهنا كل الاعطال وكل الخطوات اللي احنا عملناها في الفحص. ودي الصور احنا حطيناها، اللي هو صوره الحساس وصوره الكنترول الكمبيوتر. كل الخطوات اللي احنا عملناها اثناء الفحص اتسجلت في التقرير دوت. نقدر التقرير ده نحفظه داخل السوفت وير برقم السيارة، وده كمان احنا كنا عملناه، ونقدر نطبعه ونعطيه للعميل. وكمان السوفت وير يقدر يطلعه لنا على هيئة فاتورة، وممكن نحط قيمة للمبلغ الفحص اللي احنا عملناه. اوكي، طيب هنا عندنا بعض الحاجات الاخرى برضو زي السلندر كومبريشن. ده انا بالنسبه لي او في رايي الشخصي اللي الثلاث اختبارات دول من اهم الاختبارات اللي انا اقدر اعرف بيها حاله المحرك ميكانيكيا. زي ما احنا عارفين اللي اجهزه الفحص عاده بتفحص الاعطال الكهربائيه، ولكن الاعطال الميكانيكيه محتاجين نعمل بعض الاختبارات علشان نقدر نحدد المشكله فين. يعني لو مثلا البخاخ او الانجكتور عطلان عطل ميكانيكي لازم اعمل اختبار عشان اعرف اللي هو عطلان. او مثلا السلندر كومبريشن علشان اعرف لو في عندي تهريب مثلا في الضغط او في الكبس في سلندر من السلندرات. هنا بيعمل الاختبار دوت. في الحاله دي الماكينه بتكون المحرك مطفي، وبعد كده بيطلب مني ان انا ادور السياره. هنا في الخطوه ديت يطلب مني ان انا ادور المحرك ما بيدورش، ولكن بيطلع لي نتيجه الاختبار عباره عن نسب مئويه. بنقدر نعرف ان النسبه ديت لو في مشكله عندي نسبه قليله معناها الخلل في الاسطوانه اللي فيها نسبتها قليله. نرجع هنا للخلف. طلب مني ان انا اقفل السويتش تبع السياره لمده 10 ثواني. طبعا بعمل ستارت. ده عباره عن تايمر عداد بيعد لي 10 ثواني. انا مش هنتظر 10 ثواني وكمل. اوكي، هيقول لي اللي فيه جراف اتعمل اثناء الاختبار دوت، فبقول له اوكي احفظه. كده هحفظه في تقرير الفحص. وفي بعض طبعا الاختبارات الاخرى. هنرجع من هنا للخلف. تمام، عندنا بعد سيستم تشيكس عندنا البارامترز هنا اللي انا اقدر اعمل موديفاي بارامترز وديسبلاي بارامتر. ديسبلاي بارامتر بس اشوفها بس ما اقدرش اعدل فيها. موديفاي بارامتر انا اقدر اعدل فيها، زي مثلا ايه الايدل سبيد الار بي ام. لو السياره واقفه اقدر اعدل فيها، ازودها او اقللها. الانجكتور كود، كتابه الكود تبع الانجكتورات دي من الحاجات المهمه اللي احنا بنحتاجها. مثلا احدد انجكتور رقم 1 انا غيرته مثلا، وبعدين بيقول لي هنا لازم اعمله في وضع الاكسبرت مود اكسبت. طبعا الانجكتور كود ممكن بيجي ورقه مطبوعه فيها الرقم الكود، او بيبقى على الانجكتور نفسه بيبقى مكتوب الكود فانا اقدر اخده من عليه. هنا بيوريني صور
فين الكود بالظبط. تمام اوكي. الخطوه اللي بعدها اللي انا ابدا اكتب الاول، اشوف الشروط المبدئيه، وبعدين اعمل هنا انجكتور رقم 1 اقول له موديفاي بارامتر، وابدا هنا كتابه الكود هنا كده، وابدا اكتب الكود الجديد اللي هو لا اما مكتوب عند الانجكتور او جاي مع الانجكتور في الورقه المطبوعه معاه لو انجكتور جديد. اوكي. نفس الشيء بيطلب مني اطفي السياره او اطفي المحرك لمده 10 ثواني وبعدين اكمل الفحص. طبعا انا ما بستناش 10 ثواني عشان انا عاوز ايه، يعني نقلل في وقت الفيديو لحد ما. اوكي. نرجع هنا للخلف. تقريبا احنا كده شرحنا معظم الحاجات المهمه في المحرك او في الفحص. بعد هنا عندي مينتننس، برضو نفس الشيء. مينتننس دي عباره عن بعض الحاجات اللي انا اقدر اعمل لها ريسيت، زي سيستم ريسيت، بارتيكولار فلتر ريسيت. دي حاجات مهمه في السيارات اللي فيها نظام البيئه الاد بلو. تمام. كل الحاجات دي نقدر نعمل لها ريسيت. اوكي. وعندي هنا الداتا ريكوردر. الداتا ريكوردر انا كنت شرحتها قبل كده في فيديو قبل كده خاص بالكاتربيلر. ده عباره عن بيسجل بعض الاشارات اثناء حركه السياره. لو انا عاوز اعمل اختبار طريق على الطريق، ببعت السواق، بقول للسواق اطلع مثلا يعمل جوله على الطريق 10 دقائق، وابدا احدد انا بعض القراءات او بعض الاشارات اللي انا عاوز اشوفها اثناء حركه السياره. ليا احدد لغايه 24 اشاره اقدر اللي انا اعلم عليهم، وبعدين ابدا عمليه التسجيل. هنا البرنامج بدأ يسجل والسواق بدأ يتحرك، فببدأ أشوف إيه الأعطال اللي بتظهر أثناء حركة السيارة، وأقدر أشوف الإشارات أثناء المشي شكلها كان عامل إيه، وأقدر أحدد كمان بعض الإشارات وأشوفها كجراف أو رسم بياني. دي من الحاجات الكويسة اللي اتعملت في البرنامج، ونقدر نستفاد بيها بعد ما يرجع السواق. نقدر احنا نشوف كل التسجيل اللي تم دوت، علشان انا ممكن ما اكون مشغول، ما عنديش وقت ان انا اطلع بنفسي اعمل تجربه للسياره، فانا مش مطلوب مني اللي اطلع بنفسي. انا ابعت السواق وابعت واركب الكمبيوتر معاه داخل السياره، بيروح يعمل اختبار على الطريق وبيرجع لي مره تانية. والاختبار اللي على الطريق من الحاجات المهمه جدا اللي لازم احنا نهتم اللي احنا نعملها باستمرار، لان ما يكفيش اللي احنا نعمل فحص والسياره واقفه ونقول للسياره تمام. ممكن بعض الاعطال والسياره واقفه مش موجوده، ولكن مجرد ما تتحرك السياره بتبدا تظهر اعطال، اللي هي الاعطال اللي ليها علاقه بالحركه، اللي هي احنا بنقول عليها اعطال ديناميكيه. تمام. زي ما احنا شايفين هنا. ونقدر بعد كده نوقف التسجيل. اوكي. نعمل كده كده هيوقف التسجيل، نقول له اكسبت. كده احنا سجلنا لمده دقيقه و11 ثانيه. اقدر اشوف اللي احنا سجلناه هنا. تمام. ونقدر نشوف الميجرمنت كل ده اثناء التسجيل، ونقدر نحفظ التسجيل دوت عندنا في البرنامج في اي وقت نقدر نشوفه بعدين. هقول له فينيش. هيطلب مني do you want to next to data player. احنا نقدر ان احنا exit. اوكي. عايزين نخرج منها. اوكي. طيب احنا كده يعتبر شرحنا بالكامل المحرك. في بعض الايقونات عندي، طبعا هو الفيديو وصل دلوقتي حوالي 23 دقيقة، فانا بصراحة يعني ممكن احاول في كام دقيقة دول اللي انا اشرح بعض الوظائف الموجودة عندي هنا في الجنب. لما انا بختار مثلا فولفو واف اتش، بيظهر هنا عندي ايكونز بتبقى نشطة. منها الايكونز مثلا سيستم تكنيكال داتا، دايجرام، فيكال سيرفيس داتا. سيستم تكنيكال داتا هي عبارة عن معلومات عن السيستم اللي انا مختاره، مثلا المحرك. ممكن يجيب لي بقى اشكال ومكونات الانجين والكنترولات والحساسات وكل الكومبوننتس في المحرك بيجيبها لي هنا ومعلومات عنها. وكل ده هايبر لينك اقدر اضغط عليه يدخلني لمعلومات اضافيه تانية، مثلا مخطط كهرباء. طبعا جالتس، شركه جالتس عندها كم معلومات فنيه، هي من اكبر الشركات في المعلومات الفنيه، وهي بتبيعها لبعض الشركات الاخرى. تمام. عندنا السيستم تكنيكال داتا. طيب عندنا فيكال تكنيكال داتا، عباره عن معلومات فنيه عن السياره كمجمل، مش على السيستم. يعني السيستم كان على المحرك او الفرامل او الجير، ولكن ديت عموما على السياره بالكامل. في بعض المعلومات الفنيه هنا بيزك سيرفيس. هنا السيرفيس داتا، احنا في السيرفيس داتا. تصحيح، انا هنا في فيكال سيرفيس داتا مش تكنيكال داتا، سوري. السيرفيس داتا اللي هو معلومات الصيانه. لو انا عندي سياره مثلا هعمل لها صيانه دوريه، هغير مثلا
الزيت، هغير الفلاتر، بعلم اللي انا هعمله مثلا تشيك انجين اويل ليفل، بعمل صيانه معينه، واقدر اعمل تقرير فحص بيطلع بالشكل دوت. دي معاينه للتقرير بيسموه مينتننس ريبورت. المفروض اللي هو نعمل له معاينه. ايوه ظهر عندي التقرير هنا اهوت، عباره عن مينتننس ريبورت. هنا زي التشيك ليست كده في الوكالات، وبعدين انا بدي الفني مثلا يعلم على الشغله اللي هو بيعملها مثلا. اوكي، او ممكن انا اعلم من البرنامج مباشره على الحاجه اللي انا عاوز اعملها. وممكن كمان اكتب نوت هنا لو انا عاوز اكتب معلومه معينه، بقدر اكتب اي نوت هنا بتظهر عندي في التقرير. فانا بشوف التقرير بعد ما غيرنا فيه. اوكي، مثلا هنا مثلا النوت اللي احنا كتبناها. تمام، طبعا كتبنا اي شيء وبعدين نرجع نقدر نحفظ التقرير دوت اللي هو تقرير الصيانه. هنا عندنا فيكال تكنيكال داتا، عباره عن معلومات فنيه عن الشاحنه. طبعا بيجي لي معلومات كتير زي ايه هنشوف دلوقتي. زي اول حاجه السبيسيفيكيشنز، اللي احنا ازاي نقرا الانجن بليت، ودي من الحاجات المهمه اللي احنا المفروض نتعلمها. مثلا انا عندي الانجن موديل دي 13 اي 440 اي سي 06. انا افهم ايه من الرقم دوت؟ لازم اتعلم ان انا لما اشوف الانجن بليت افهم معنى اول كلمه حاجه. دي 13 دي يعني ديزل، يعني المحرك ده عباره عن ديزل انجن. و13 اللي هي السلندر كاباسيتي، اللي هي السعه اللتريه للمحرك. عندي هنا A، تمام، A 440. هنا عندنا دي 13، يعني معناها ال 13 ما بين 12780 سنتيمتر مكعب ل 12800 سنتيمتر مكعب. دي السعة اللترية للمحرك، احنا بنقول عليها 13 لتر. تمام. ايه معناها الجنريشن؟ ايه جنريشن؟ و440 الانجن باور اللي هو الهورس باور، 440 حصان. وبعد كده عندنا كان في اللي هو الاي سي 06. اوكي، اي سي اللي هو الانتي بوليوشن سيستم. لو انا عندي انتي بوليوشن سيستم اللي هو نظام البيئه على المحرك، بيبقى هنا اي سي معناها الانتي بوليوشن سيستم. وعندي المواصفات لو هو 06 معناها يورو 4. 06 معناها المواصفات الأوروبية 4. زي ما احنا شايفين هنا عندنا في يورو 1 و2 و3 و4 و5. تمام. وفي 6 كمان، وحاليا نزل في أوروبا 7. معناها اللي السيارة دي راكب عليها يورو 4. اوكي، او الشاحنة دي راكب عليها 4. هنا برضو عندي بعض المعلومات الأخرى زي الانجن ديستريبيوتر اللي هو بقى التقسيمة اللي احنا بنقول عليها وش التقسيمة أو تقسيمة الانجن. عندي الاكسسوارز بيلتس اللي هي البيلت سيور، الفيول سيستم نظام الحقن تبع الدلفي، اوفر فلو فالف. هنا اوفر سبلاي اللي هو التربو ومعلومات عنه. اللوبريكيشن سيستم. اوكي، وبعدين عندي هنا الكولينج سيستم. هنا كولينج سيستم. عندي الادجست اللي هو الفالف اللي احنا بنقول عليها التكيهات، الفالف تايبنج بالظبط بتاعها وكم يكون على البارد. هنا مثلا بيقول لي الفالف كليرنس اللي انا اظبط التكيهات على البارد 0.20 ملم. وعندي على في الاكزهوست عندي كذا. كل المعلومات دي موجوده عندي هنا، نقدر نشوفها معلومات كتير زي ما انتم شايفين. الجال تيست فيه كميه معلومات فنيه مش موجوده في اي جهاز تاني، ودي اللي بيميز الجال تيست فعلا. هنا التايتنج تورك من الحاجات المهمه جدا جدا جدا. انا لو بعمل عمرة ماكينه وفتحت الماكينه وبعدين بقفل الماكينه مره تانية علشان اجي اربط الهيد او اربط الكونكتنج رود، عمود التوصيل او سلندر هيد او فلاي ويل، في تايتنج تورك معينه بربط عليها وفي ترتيب معين. يعني مثلا هنا الهيد تبع الماكينه ببدا مثلا المسمار او البرغي او اللي احنا بنقول عليه البولت رقم 1، نبدا من هنا، وبعدين 2 اللي قصاده الناحيه التانية، وبعدين 3 هنا، وبعدين الاربعه قصاده الناحيه التانية، وهكذا. هي ترتيب كأني دايره، وببدا على خطوات. الخطوه الاولى مثلا على عزم 100
وبعد كده عزم 120، وبعد كده الخطوة الثالثة زاوية 90. طبعا الميكانيكية والفنيين فاهمين اللي انا بتكلم فيه دوت. لو انا شفت هنا في الكونكتنج روت هنلاقي العزم مختلف تماما. هنا 60 العزم 60، ولكن عندي في السلندر هيد كان 120، يعني الضعف. يعني لو انا ما عنديش المعلومه ديت وجه الفني ربط الكونكتنج رود على 120، ممكن يخرب على طول البيرنج تبع الكونكتنج رود. وهنا كل التايتنج تورك اللي هو عزوم اللي احنا بنربط عليها موجوده عندي هنا لكل قطعه في المحرك. طبعا دي زي ما انتم شايفين من الحاجات الكويسه ومن الحاجات المهمه جدا. اوكي، ما شاء الله معلومات كتيرة جدا، وده من الحاجات اللي بتميز جال تيست. طيب هنا دي الفيكال تكنيكال داتا. هنا ترابل شوتينج باي سيمبوتيزم. الترابل شوتينج باي سيمبوتيزم عبارة عن اللي هو تشخيص العطل وخطوات اصلاحه. البرنامج بيساعدني ان انا بعد ما اشخص عطل معين ان انا اقدر اشوف خطوات اصلاح مثلا مشكله محدده. على سبيل المثال عندي انجن داز نوت ستارت، ماكينه محرك ما بيشتغلش. اعمل ايه؟ ببدا اشوف الخطوات اللي البرنامج بيقول لي عليها. الخطوه الاولى مثلا بيرفورم دايجنوزيس، اعمل فحص، ده الطبيعي يعني اعمل فحص الاول. تشيك وايرنج سبلاي، ممكن البطاريه الفيوز في مشكله، وممكن هنا اضغط هنا يجيب لي الوايرنج دايجرام تبعه. الخطوه الثالثه اشوف الوقود، ديزل ممكن ما يكونش فيه ديزل واشيك على الديزل، ونفس الشيء عندي معلومات اقدر اشوفها واقدر اقيس مقاومه، هنا المقاومه تبع حساس الديزل وهكذا. طيب الخطوه الثالثه اشوف الدينامو، وهين فين شكل الدينامو فين مكانه وهكذا. كل خطوات شرح بالتفصيل لغايه لما احل المشكله. نفس الشيء عندي مثلا هنا لو انجن مثلا بيطلع دخان اسود او دخان ابيض، نفس الشيء في خطوات البرنامج بيساعدني، برنامج الجال تيست، اللي انا احل المشكله. في ترابل شوتنج كتيره. طبعا كل الترابل شوتنج ديت على المحرك حاليا لان انا مختار المحرك. لو انا اخترت الفرامل هتتغير الترابل شوتنج، هتبقى خاصه بالفرامل. تمام. هنا عندي الريبير تايمز. هنا ده حساب وقت، هنا في ايقونه هبقى ارجع لها بعدين. هنا الريبير تايمز عباره عن ايه؟ اللي هو يحسب وقت الاصلاح. لو انا عندي مثلا سياره وعميل بعت لي سياره عشان اصلحها له، فانا عاوز احسب الوقت اللي انا احاسبه عليه. دي اخص بتتعامل في الوكالات، اللي هو بيحسب لك كام ساعه شغل علشان احاسب العميل، اقول له مثلا انا مطلوب منك كذا. فهنا مثلا بشوف الجوب او الحاجه اللي انا هعملها او الاصلاح اللي انا هعمله، وبعلم عليه. مثلا هنا ولنفرض مثلا ان انا هغير مثلا ذا كومبريسور، الكمبريسور الهواء بتاع التكييف. لو انا هعمل مثلا تشيك للتايرز، لو انا هعمل مثلا كذا كذا، بختار الوظائف اللي انا هعملها كلها لستة. هنا بيطلع لي اما بالساعه او بالمينتس. هنا بيقول لي مثلا اجمالي 684 مينتس او مثلا 11 ساعه. فانا لو انا عندي في ورشه الفحص عندي او ورشه الصيانه بتعامل بالساعه، فبقول له انت 11 ساعه مثلا، انا بتعامل الساعه ب 100، فانت 11 يعني 1100، فانت المفروض تدفع لي 1100 حق الجوب اللي انا هعملها لك دي. او اوكي، وممكن اشوف تقرير، ممكن اطبعه للعميل واقول له ده التقرير. اوكي، ريبير تايم ريبورت. يبقى برنامج الجال تيست بيقدر يعمل 3 انواع من التقارير. 3 انواع دول هو تقرير الفحص اللي احنا بنعمله دلوقتي اثناء الفحص، بيبين كل المشاكل اللي بتظهر اثناء الفحص. التقرير الثاني هو تقرير الصيانه الدوريه. لو انا عندي السياره دخلت الورشه يقدر يعمل لي تقرير صيانه، واقول لي مثلا انا غيرت الفلاتر، غيرت الزيت، غيرت كذا، وبيقدر اعمل تقرير بالموضوع ده واقدر احفظه في البرنامج او اطبعه واديه للعميل او اطبعه لنفسي كشركه. او التقرير الثالث هو الريبير تايمز ريبورت، اللي هو تقرير وقت الاصلاح. تمام. اوكي، نرجع هنا. باقي هنا ايقونه عندي غير نشطه حاليا. لو انا رجعت للخلف من هنا كده، طبعا بيطلب مني احفظ تقرير فحص، اقول له يس. في طريقه اللي احنا نحفظ التقرير، لا اما انا يكون عندي قاعده بيانات تبع العملاء، لان البرنامج فيه قاعده بيانات في برنامج الجي ار بي، نقدر نحفظ جميع معلومات العملاء، اسم العميل ورقم تليفونه وعنوانه واسماء الاشخاص المسؤولين وارقام السيارات اللي عند العميل. او اقدر اضيفها كشاحنه، بس مجرد اكتب رقم بليت نمبر مثلا 444. اوكي كده انا حفظت التقرير. بعد كده هنشوف فين مكانه.
هنشوفه بعد كده. طبعا هنا عندي خدمه او امكانيه اللي انا بعمل ابديت على الكلاود، على السيرفر، واقدر اشوف كل تقارير. حتى لو انا مثلا في المستقبل نقلت السوفت وير على جهاز كمبيوتر تاني، هيبقى انا عندي كل التقارير موجوده، ما تتمسحش عندي من جهاز الكمبيوتر لو حصل عطل في جهاز الكمبيوتر. لما انا خرجت دلوقتي ظهر عندي ريليسز اند بروسيديرز، ديت اصدارات الفنيه. الاصدارات الفنيه دي من الحاجات المهمه اللي في كتير من العملاء ما بياخدوش بالهم منها. اول حاجه شفناها اللي هي الالكترونيك اركتكتشر اوف ذا كوميونيكيشن باس فولفو. ده عباره عن ايه؟ اللي هي شبكه التحكم اللي مستخدمه داخل الشاحنه. المربعات دي هي عباره عن الكنترولات، وحدات التحكم اللي في السياره. هنا مثلا الكلاستر، الشاشه، ال سي ام لايت وحده التحكم الاضاءه، هنا مثلا اف ام اس، هنا كذا. دي كلها الشبكه اللي هي خطوط اصفر واخضر. تمام. عندنا احنا شبكتين داخل السيارات الفولفو، شبكه اللي هي جي 1939، ودي تستخدم في الاتصالات الداخليه. يا ريت يا جماعه المعلومه ديت ركزوا فيها. جي 1939 هي شبكه تحكم كان باص تستخدم في الاتصالات الداخليه. وحديثا في السيارات الحديثه بداوا يستخدموا وطوروا البروتوكول ده بروتوكول الفحص اللي احنا نقدر نعمله في الفحص، طوروه نستخدمه في الفحص. ولكن في الموديلات القديمه في الفولفو كان بيستخدم في الاتصالات الداخليه. ميزه في البروتوكول ده سريع جدا في الفحص، وفي نفس الوقت ليه فيه مميزات. في الفولفو عندي شبكتين، شبكه للاتصالات الداخليه وشبكه للفحص. لو قلنا نيكست يعني الصفحه الثانيه، ده بقيه الدياجرام لسه. اللي ما يعرفش كلمه كان، كلمه كان هي اختصار كنترولر اريا نتورك، شبكه التحكم. هي عباره عن اسلاك سلكين بيتوصلوا ما بين كل الكمبيوترات. الكمبيوترات بتتكلم مع بعضها عن طريق الاسلاك ديت. مثلا عندي كمبيوتر الماكينه بيبعت اشاره لكمبيوتر مثلا الفرامل، او مثلا الشاشه فيها العدادات، فالكمبيوتر الماكينه بيستقبل الاشاره تبع الار بي ام من الحساس الار بي ام، ويبعت الاشاره تبع الار بي ام للشاشه، فانا بشوف الار بي ام ظاهر عندي على الشاشه، وهكذا. فهنا عندي الشبكه الثانيه اللي هي البروتوكول المشهور 1708 او 1587. 1708 جي 1708 ده بروتوكول مشهور جدا في معظم المعدات الامريكيه بيستخدموا البروتوكول دوت. هي الاسلاك بتاعته لونها رمادي في برتقالي. ودي كل الكنترولات. لو انا وقفت عند اي واحد كده، لو عملت دبل كليك اقدر اشوفه كمان. يعني انا اقدر اشوف اي لو انا عاوز اشوف مثلا هنا الكلاستر، اعمل كده بشوف صوره ليه. فدي من الحاجات الكويسه جدا اللي احنا نقدر نتعلمها. لسه في عندي 7 او 6 صفحات كمان او 5. هنا بيشرح لي يعني ايه كان كنترولر اريا نتورك للناس اللي هي مثلا ما عندهاش معلومات عنه، ويقدر يفهم يعني ايه. بيبقى عباره عن اسلاك وملفوفه على بعض لاسباب معينه، طبعا ما فيش وقت اللي احنا نشرحها دلوقتي. تمام. وهنا عندي ازاي بيشتغل الكام باص، لان في دورات مخصوصه كنا احنا بنروح اسبانيا علشان نقدر ندرسها، ونقعد لمده 3-4 ايام عشان نقدر نفهم الكام باص ده بيشتغل ازاي ومشاكله، وايه اللي بيحصل لما بيحصل شورت او قطع في الاسلاك، وهكذا. طبعا اللي يقرا الملف دوت هيفهم بعض المعلومات، وفي بعد كده كورسات بتبقى كامله على الموضوع دوت. يعني يا جماعه انا حاسس ان انا طولت كتير جدا، اول مره اعمل فيديو بالوقت دوت، ولكن هنرجع تاني للشاشه الرئيسيه. انا بشكركم، بقول له شكرا انت سمعتني لغايه الاخر. ولو عجبك الفيديو يا ريت تشيره او تشاركه مع اي حد صديق ليك ممكن يستفاد بيه. ولو عجبك برضو اعمل لنا لايك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كان معكم مهندس أسامة سعيد. شكرا ليكم كتير. السلام عليكم.